العروض الناسكة والأسعار الخيالية. والله يا بنات عباية 35 و45 وبالجودة هذه مش حتلقوها في ولا مكان إلا عند الأنيقة. لفروعهم في الحشان وفي الدبلوماسي مول وفي طريق المشتل وفي عين زارة من محل الأنيقة، وفي فروع مسمينهم رداء الأنيقة، يعني هم نفس المحل ونفس التخفيضات. وحنحط لكم صفحتهم في الفيسبوك وتستفسروا على أي شيء وما تفوتوش عرض يوم الجمعة. تفصيلاتهم بين عباية تركية، عباية دبي، عباية سعودية، وغير التخفيض عندهم قطع لو تلقوها في المحلات الثانية بين 400 و500 ما حتلقوها عندهم ب200 بس. يعني جديات ربي يبارك لهم في رزقهم على الأسعار اللي مدايرينها، quality وجودة وتفصيلات شتوية بامتياز. حتى شارباتهم زي ما قلت لكم تبارك الرحمن، السادة ولا حتى المنقرش. واللي عجبني في الموضوع ما تلقوش نفس الموديل متكرر، نفس الوقت الألوان متنوعة هلبة عندهم. هذه كانت زيارتي أنا وسمو لمحل الأنيقة، هذا عرض الجمعة البيضاء فرع الدبلوماسي مول. والسلام عليكم.